ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة أول محاضرة من محاضرات الأروماثيرابي المقدمة من دكتور أروماج. حد فينا عارف ايه هو علم الأروماثيرابي؟ هم؟ طيب خلينا نقول الأروماثيرابي جاية من كلمة أروما، في اللاتيني معناها أودر أو الريحة. الثيرابي طبعا هو مش معناها انه هنعالج بالريحة، ثيرابي علاج. أروما ثيرابي المقصود بيها الزيوت العطرية اللي ليها ريحة، اللي عن طريقها نقدر نستخدمها في علاج مشاكل مختلفة. تمام. طيب الزيوت العطرية دي يعني ايه زيوت عطرية؟ يعني برفان مثلا بشمه، ولا يعني ايه أروما اويلز، او يعني ايه essential oils، او يعني ايه volatile oils؟ زيوت عطرية، زيوت مطيرة، زيوت أساسية، كل ده بنفس المعنى. طيب خليني اقول لكم الاول ان الزيوت في منها نوعين، في حاجة اسمها essential oils وفي حاجة اسمها fixed oils. تمام. يعني في زيوت عندي اساسية وفي زيوت اسمها fixed oil. طيب ايه الفيكسد اويل ده؟ هنقولها كمان شوية. طيب لما بنيجي نعمل تركيبة في علم الأروما ثيرابي بنسميها بلند. يعني أنا مثلا عملت تركيبة عشان أعالج حب الشباب، فحطيت زيوت معينة بنسب معينة على بعض، بقول عليها ايه بقى الفورميوليشن دي؟ بقول عليها بلند. تمام. يبقى التركيبات اتفقنا ان التركيبات الزيتية فقط، يعني الزيوت على بعض محطوطة بنسب معينة، بنقول عليها بلند. يبقى احنا من هنا ورايح هنتفق ان احنا اي حاجة هنتكلم فيها في تركيباتنا في علم الأروما ثيرابي هنيجي نقول بلند. بلند للحبوب، بلند للتفتيح، بلند لعلاج الدوالي، بلند لأي علاج. أي حاجة هنقول عليه بلند. بلند الحبوب يعني معناها تركيبة زيتية بنسب معينة بنعالج بيها حب الشباب. بلند التفتيح معناها تركيبة من الزيوت بنسب معينة، سواء الزيوت الاسنشال أو الفيكسد، بنعالج بنعمل بيها تفتيح للبشرة. هو ده معنى بلند. هنستبدل فورميوليشن بكلمة بلند. طيب ايه هي بقى الاسنشال اويلز؟ الاسنشال اويلز او الزيوت الاساسيه ليها كده كاركترستيك معينه. طيب اولا الزيوت الاساسيه دي هي المين اكتيف كونستيتوينت، هي اصلا الماده الفعاله في تركيبتنا. الاسنشال اويلز ده هو الماده الفعاله في تركيبتنا. تمام. ليه اسماء تانية، احنا قلنا essential oils او aroma oils او volatile oil، وساعات بيقولوا عليها ethereal. هي بتبقى highly concentrated، تركيزها عالي جدا. الزيوت الأساسية دي بتستخلص بطريقة معينة، وده هناخده في محاضرة الاستخلاصات، كيفية استخلاصات الزيوت. بتستخلص بطريقة معينة فبتبقى highly concentrated. لو حطيتها على الجلد دايركت تعملي حرق من الدرجة الأولى. يبقى الزيوت الاسنشال دي أو الأساسية ينفع استخدمها كده على طول على جسمي أو على بشرتي؟ لا. أو على فروة راسي على طول كده دايركت؟ لا. لازم أخففها في حاجة، لازم أخففها في حاجة. بتتخفف في إيه بقى؟ في الفيكسد أويل. يبقى الفيكسد أويل هي زيوت حاملة بحطها مع الزيوت الأساسية بنسب معينة عشان أخفف بيها الزيوت الأساسية. يبقى الفيكسد أويل زيوت حاملة تحمل إيه؟ تحمل الإسنشيال أويل. تمام؟
يبقى احنا اتفقنا ان الاسينشال اويل دي highly concentrated، يبقى انا ما اقدرش not use directly on your skin او your scalp. يبقى انا الزيوت دي ما اقدرش استخدمها مباشرة على جلدي او على الفروة، بعمل لها تخفيف بزيوت حاملة. مثلا عندي زيت اللافندر او زيت الليمون، ده من الزيوت الاسينشال الاساسية، طبعا هناخد كل ده بالتفصيل. ما اقدرش استخدم زيت اللافندر والليمون دايركت على الجلد، هيعمل لي حساسية وإريتيشن وراش، وبعض الزيوت أو كتير منها بيعمل حرق من الدرجة الأولى. لازم أعمل لها تخفيف في زيوت فيكس زي مثلا زيت الزيتون. يعني مثلا هجيب أوليف أويل، هحط مثلا فيه زيت ليمون بنسبة 1%، يبقى أحط 1 ملي بس زيت ليمون وأكمل 100 ملي بزيت الزيتون اللي هو الأوليف أويل. تمام. طيب ايه تاني من الكاركترستكس بتاعة الاسينشال اويل؟ عندي ان هي بيقول لي هي not true oils، هي ما فيهاش فاتي اسيد. طب امال هي ايه يا عم الحاج؟ يعني انت بتقولي هي مش زيت حقيقي not true oil، طب امال هي ايه؟ انا ليه بقول عليها زيت؟ طب انت ليه اصلا بتقول ان هي not true oil؟ ما هي يمكن true oil عادي، هي زيت حقيقي. ليه قلت عليه مش زيت حقيقي؟ لان الزيوت يعني بتتسم بان هي فيها فاتي اسيد. الزيوت الاويلز تحتوي فاتي اسيد، زي الفيكسد اويل فيه فاتي اسيد، لكن الاسينشال اويل ما فيهاش فاتي اسيد. امال هي ايه؟ طب هي ايه الفيزيكال بتاعتها؟ هي عبارة عن ايه؟ الفيزيكال بروبرتي بتاعتها عبارة عن ايه؟ هي هيدروفوبيك ليكويد، يعني هي ليكويد، هي ليكويد عادي جدا، بس هيدروفوبيك يعني ايه؟ مش محب للماء. يبقى هي ليكويد، يبقى ما زي الزيت، هي ليكويد. انا عندي الليكويد فيه زيوت وفيه ميه، حاجه تحب الميه وحاجه ما تحبش الميه. هي ليكويد ما بيحبش الميه، لكن ما فيهوش فاتي اسيد، ما فيهوش تشينز او حاجات من الفاتي اسيد، وبتتبخر evaporates. هي بتتبخر في درجة حرارة الغرفة. عشان كده دايما لما باجي احط essential oil بكون حريصة ان انا بحطه في درجات حرارة منخفضة تحت 40 درجة سليزيوس، واخد بالي انه يتحط في اخر التركيبة لانه بيتطاير في درجة حرارة الغرفة. هو volatile oil، ما احنا قلنا عشان هو فيه اروما تيستي او في اروما، في ريحة حلوة. تمام. ودي اصلا من الخواص اللي بيتسم بيها الزيت الاساسي، ان ريحته حلوه وانه بيطلع ريحه. طب ما هو انا بشم الريحه دي ازاي وبتطلع ازاي؟ لان هو ايفابوريت، هو بيتبخر بسرعه، فبيتبخر فبينتشر فيديني العطر، يديني الريحه الحلوه. وارجع اقول تاني احنا بنفصل ما بين ده وما بين البرفيومز. البرفيومز هنشرحها بالتفصيل بس في اخر الكورس. طيب يبقى انا دلوقتي عرفت ان في حاجه اسمها essential oil. essential oil دي not true oil. ليه مش true oil؟ عشان ما فيهاش فاتي اسيد. يبقى الاويلز لازم يبقى فيها فاتي اسيد. هي not true oil ما فيهاش فاتي اسيد. طب ليه قلت عليها اويل اصلا؟ عشان هي hydrophobic liquid وهي evaporate. بعدين بيقول لي هي hot have superficial effects and counter irritant. يبقى هي هوت، بنسميها هوت اويلز برضو، ده من ضمن مسمياتها. essential oils، aroma oils، volatile oils، ethereal او hot oils، مش cold. حتى هتلاقي الفيكسد يقولك cold process او cold press، بيستخلصوها بحاجة اسمها العصر على البارد cold press. لكن الاسينشال اويل بيستخلصوها بالتقطير بالديستليشن. هي هوت اويلز وكاونتر ايريتانت وليها رابيفيشيال افكت، لان احنا قلنا من شويه لو اتحطت على الجلد تحرقك. تمام.
وهي stimulating للبلاد سبلاي، هي بتحفز البلاد سبلاي. ده حاجة حلو، معناها ان المكان اللي هنحط فيه essential oil هيزود لي وصول الدم ليه. عشان كده هنلاقيها انها بتستخدم في علاج الدوالي اللي هي الفاريكوز فينز والتجلطات اللي بتبقى موجودة دي، فهي بتوصل الدم فيها. تمام. طيب اهو بقى بيقولي not apply directly on the body must be diluted by carrier oil او fixed oil. carrier oil زي ما قلنا الزيوت الحاملة او الفيكسد اويل، يبقى الفيكسد اويل هي الكارير اويلز اللي هي cold oils. يبقى عرفنا الفرق ما بين essential oils و fixed oils، ما بين hot oils و cold oils. طيب بيقولي دلوقتي ان هي عندها odor have characteristic odor، عندها odor مميزة. يعني مثلا لافندر ليه ريحة مميزة لللافندر characteristic odor. طب الليمون في characteristic lemon odor، الاورنج هكذا، السينامون، الساندل وود هو اللي خشب الصندل بيستخدم في البرفانات. طيب وبيقولي strong odor زي ما قلنا هي عندها أرومة قوية جدا، وبما انها evaporates فاحنا بنقدر نشمها. volatile evaporate during room temperature extracted by distillation process. اهو بتستخلص بايه؟ عن طريق التقطير، عملية التقطير. ده طبعا ما بيحصلش في البيت، يعني انا ما اقدرش استخلص essential oil pure غير في المصانع بجهاز معين عن طريق ظروف وضغط وحرارة معينة، عملية اسمها distillation. لكن انا في البيت ممكن استخلص الزيت الاساسي من البرتقال مثلا، بس هيبقى محمل على فيكسد اويل. يعني ممكن استخلص زيت البرتقال على زيت مثلا عباد الشمس، على السان فلاور او الكورن اويل، مش هيبقى بيور اورنج، مش هيبقى برتقال بيور. طيب not spot not permanent stain after evaporation. يعني هي ما بتدينيش سبوت، ما بتعملش بقعة. يعني هي لو اتحطناها في فلتر بيبر واتبخرت مش هتديني سبوت، مش هتديني لون، مش هتديني بقعة كده، مش هتديني علامة. can't undergo saponification، يبقى هي ما بتقدرش يحصل لها saponification. على عكس هنلاقي الزيوت الفيكسد لما نيجي ناخد الصابون هنلاقي ان في عملية السابونيفيكيشن او التصبن عادي جدا انا بقدر بستخدم ساعتها يعني بطريقة معينة مية وصودا كاوية بحطها مع الزيوت الفيكسد، عشان كده بعمل سابونيفيكيشن. لكن الاسينشال اويل مش هستخدم، ما تقدرش تعمل سابونيفيكيشن، ما تعملش عملية تصبن. تمام، ما اقدرش اعمل بيه عملية تصبن. عشان كده انا بستخدم في الغالب مستخلصات او منقوع النباتات. يعني اللافندر مثلا هجيب اللافندر نفسه، النبات بتاع اللافندر نفسه. البرتقان هجيب قشور البرتقان، طبعا القشور عشان هي اللي فيها المادة الفعالة، زي ما كنا بناخد في البوتاني او في الكوجنو علم العقاقير عامة، ان كل نبات في مكان معين فيه المادة الفعالة. تمام، سواء بقى في الورق، في القشرة، في الجذر، على حسب. تمام. طيب يبقى can't undergo saponification. may go rancidity، ممكن يحصل لها rancidity. تمام، ممكن يحصل لها ترنزخ، rancidity او rancid. الزيت لو سبته من غير انتي اوكسيدنت يرنزخ بالبلدي. تمام، يرنزخ، يحصل له rancidity. عشان كده لازم
لو هستخدم essential oils لازم احط فيها انتي اوكسيدنت، وافضل انتي اوكسيدنت او مضاد اكسده طبيعي هو فيتامين اي. فيتامين اي البيور اللي بيجي زيت كده ملمسه زيتي، بيبقى على شكل زيت برضو، بيبقى فيتامين اي زيتي، ده البيور، ده الانتي اوكسيدنت الطبيعي. فيتامين اي ده هو اللي بقدر استخدمه في منتجاتنا وتركيباتنا الصيدلانيه واحطه على البشره وكده. ده ملهوش علاقه بفيتامين اي الكبسولات اللي بنكسرها ونروح نحطها على وشنا، ده مش صح خالص. لان الكبسولات بتاعت فيتامين اي اللي في الصيدليات هي معمولة عشان يحصل لها امتصاص عن طريق الاورال او الجي اي تي او الانتستين، مش هتمتص عن طريق السكن. البايو افيلابيليتي بتاعتها عن طريق الجي اي تي او الانتستين اورالي، مش عن طريق السكن. لكن فيتامين اي اللي بيمتص عن طريق السكن هو الفيتامين اي الاويلي البيور اللي بجيبه من الموردين. تمام، وده انتي اوكسيدانت طبيعي. طيب بيقول لي بقى ان الاسينشال اويل دي بتكون شكلها او تركيبها الكيميائي عباره عن ايه؟ ميكستشر ما بين الالدهايد، كيتونز، فينولز، تيربينز. يعني ممكن الاقي حاجه فيها فينول او اتش، في حاجه فيها الدهايد، حاجه فيها كيتونز. ده التركيب الكيميائي بتاع الاسينشال اويل. هي ميكستشرز، ميكسات كده ما بين ايه؟ الدهايد، كيتون، فينولز، تربينز. ممكن ندخل برضو على جوجل نعمل مثلا، ممكن يبقى ده تاسك ليكم يعني، نعمل مثلا سيرش عن الكيميكال اكستراكشن مثلا بتاع اللافندر اويل. طيب البرايمري سورس ايه هو المصدر الاساسي؟ زي ما قلنا leaves، roots، petals، bark. يبقى سواء من الورق، الجذور، البتلات او اللحاء بتاع ايه النبات. في هنا ريسيرش هنعمله احنا، كل محاضرة ممكن يبقى فيه ريسيرش اطلبه. هنا في حاجة اسمها refractive index، ماشي؟ ممكن نبقى نبحث نشوف ايه الريفراكتيف اندكس ده. مهم يعني احنا دلوقتي هنقول ان هي ليها هاي ريفراكتيف اندكس، تمام، واوبتيكالي اكتف. دي حاجات ليها علاقة بالدراج ديزاين، لو اخدنا دراج ديزاين في صيدلة حد فاكره، ليها ريفراكتيف اندكس عالي. اي مادة بيبقى لها داتا شيت، هتلاقي ان من ضمن الداتا شيت مكتوب جواها معلومة ان الاسينشال اويل ده ليه هاي ريفراكتيف اندكس واوبتيكالي اكتف، اللي هي الذرة بتاعتها في لما نيجي نشوفها هنلاقيها اكتف، يبقى هي اوبتيكالي الفراغ اللي بيسموها ايه، اللي في الفراغ يعني هنلاقيها اكتف. طيب ايه الفيكسد بقى اويل؟ الفيكسد اويل ده دلوقتي احنا الاروما ثيرابي حلوه في حاجه جدا، ان انا بستخدم الماده الفعاله اللي هي الاسينشال اويل زي ما قلنا، او ايثيريال اويل او فولاتايل اويل او هوت اويلز. بستخدمها، دي الماده الفعاله الاساسيه، ده المين اكتيف كونستيتوينت في التركيبات، وقلنا بنخففها بفيكسد اويل. كمان الفيكسد اويل ليها برضو افكت، يعني مش بس انا البلند بتاعي هو ماده فعاله من الاسينشال اويل او من الزيوت الاساسيه بخففها في زيوت حامله، لا ده الزيوت الحامله كمان ليها تاثير. يبقى الاتنين عندي ليهم تاثير. الماده الفعاله الاساسيه اللي انا بحطها اللي هو زي زيت الليمون مثلا او اللافندر او غيره، وبخففهم في زيوت فيكسد تحتوي على فاتي اسيد زي زيت الخروع زي زيت الزيتون، كمان ليهم تأثير، ليهم فارماكولوجيكال افكت، ليهم تأثير طبي على جسمنا وعلى بشرتنا وعلى فروة الراس وعلى غيره. تمام. طيب ايه الفيكسد اويل بقى؟ الفيكسد اويلز دي هي ايه؟ بيقول لي give additive effect، دي طبعا تأثير زيادة،
تمام. هي اسمها برضو البيزد او الفيجيتابل والكارير اويل. كارير اويل لان احنا قلنا هي زيوت حاملة، هي بتكاري، بتحمل الاسينشال اويل، عشان كده قلنا عليها كارير. طيب، وبنقول عليها الفيجيتابل اويلز، الفيجيتابل اويلز. تمام. طيب، وبنقول عليها بيزد اويل. البيز هي البيز بتاعي، مش هي اللي بنحط فيها الاسينشال اويلز، فهي البيز بتاعي، هي اللي بكمل بيه الفوليوم. تمام. فيها higher fatty acid، فيها fatty acid high كتير عالي، فيها جليسرين، فيها EDEK fat soluble vitamins، فيها الفيتامينات اللي بتدوب في الدهون، زي فيتامين E، فيتامين D، فيتامين E، فيتامين K. بنقول عليهم اكيد او كده، فيتامينات كده او اكيد موجودة في الفيكسد اويل. تمام. يبقى هي بتتكون من ايه؟ من فاتي اسيد وجليسرين، وفيها فيتامينات اللي بتدوب في الدهون، الفات سوليبل فيتامينز اللي هم كده عادي. دي ممكن احطها على الجسم دايركت، مش هيحصل اي مشكله، زي زيت الزيتون. مش كلنا بنستخدم زيت الزيتون على جسمنا على طول؟ ما فيهوش اي مشكله. زيت اللوز الحلو، زيت الخروع، الجوجوبا، كل الحاجات دي بقدر استخدمها دايركت على الجسم، مفيش مشكله. and carry the essential oil، هي تحمل الاسينشال اويل. يبقى هي بتحمل الاسينشال اويل وفيها كميه كبيره من الفاتي اسيد. ايه الكاركترستيك بتاعتها؟ عندها اودر. تصدق برضو عندها اودر، عندها اودر. الفيكسد اويل فيها اودر. يعني احنا البلند بتاعنا، قلنا بلند يعني تركيبه ما بين الزيوت الاساسيه وما بين الزيوت الفيكسد. البلند ده كله ريحه، كله فيه اودر، كله بيديني تاثير، ولكن تاثير الاسينشال اويل اقوى والاودر بتاعته اقوى، وهو المين اكتيف كونستيتوينت. يعني انا لو هعمل تركيبه لعلاج حبوب، هنلاقي ان نقطه شجره الشاي اللي بحطها في 5 مللي جوجوبا، تمام، نقطه شجره الشاي دي هي الماده الفعاله في ان هي تعالج لي الحبايه، انها تنشف وتشيل الحبايه دي خالص، ما اشوفهاش تاني ومن اول مره. تمام. يبقى الفيكسد اويل ليها برضو اودر وليها كاركترستيك اودر. يعني مثلا زيت الزيتون ليه اودر، انت تشمها تقول ده زيت زيتون، ولكن هي مش سترونج زي الاسينشال. طبعا هي نوت ايفابوريت، فبالتالي نوت فولاتايل، هي مش بتتبخر في درجة حرارة الغرفة، فبالتالي هي مش فولاتايل. يعني أنا لو سبت زيت لافندر مفتوح كمان شوية مش هلاقيه، لكن لو سبت زيت الزيتون مفتوح عادي هرجع الاقيه، مش هيحصل له فولاتيلايزيشن ولا ايفابوريشن ولا حاجه. طيب، بنستخلصها بالايه؟ بالكولد كومبريسنج، بالكولد كومبريسنج، حاجه اسمها العصر على البارد. بتبقى زي بيجيبوا كده ايه، الجهاز بتاع الاكستراكشن، الماشين نفسها عبارة عن بتاعة كده حديد اسطوانية كبيرة، يحطوا كده من فوق زي حل او حاجة كده، يروحوا حاطين فيها البذور او ايا كان بقى البلانت يوزد او البارت يوزد، قصدي البارت يوزد يعني الجزء اللي بستخدمه من البلانت، البارت يوزد اوف ذا بلانت اللي فيه المادة الفعالة. يعني مثلا لو برتقان، لو مثلا زيت كتان، مثلا بذور الكتان، او زيت بذور العنب مثلا، او حاجه فيها بذور، هروح جايبه البذور دي واروح حطاها من فوق كده، وتنزل في الاسطوانه دي، يعني الحله اللي فوق تنزل تعصرها كده زي بحاجه حديد كده، تقعد تعصر تعصر، بيسموه عصر على البارد، تنزلي بقى الزيت او هكذا. الزيتون مثلا،
وطبعا برضو هناخد الاستخلاصات، وفي فيديوهات بتوضح ازاي عملية الكولد كومبريسنج، ممكن نشوفها على اليوتيوب. نكتب كولد كومبريسنج مثلا للفلاكسيد اويل اللي هي زيت بذور الكتان، ازاي بنستخلصه، او اوليف اويل مثلا. طيب يبقى هي الاكستراكشن بتاعها كولد كومبريسنج، لكن الاسينشال بالديستليشن. طيب some types left spot بتعمل لي permanent stain، يعني بعد ما يحصل لها evaporation لو انا عرضتها لتبخير لدرجة حرارة معينة واتبخرت، تمام، في الفلتر بيبر هتديني ستين، هتعمل لي permanent stain كمان. طيب هي can be easily undergo saponification، عشان كده بستخدمها في التصبن. هي الزيوت الفيكسد دي اللي انا بستخدمها مع المية والصودا الكاوية عشان يعمل لي الصابون، الطريقة اللي على الباردة في تحضير الصابون. وماي جو رانسيديتي، عامة اي زيوت هيحصل لها رانسيديتي، عشان كده الزيوت لازم احط لها انتي اوكسيدنت، سواء كان فيها فاتي اسيد فكانت فيكسد اويل، او كانت نوترو اويلز او اسينشال اويل، كل ده بيحصل له رنزخة، ترنزخ، فلازم احط لها مضاد اكسده. ايه البرايمري سورس؟ السيدز اوف ذا بلانت. يبقى الكومبريسنج، الكولد كومبريسنج دي للفيكسد اويل هو البذور. البذور يعني انا باخد بذور العنب، باخد بذور بذر الكتان، بذور الخروع، بذور زيت الزيتون، باخد السيدز دي. هي السيدز هي اللي ايه في استخلاص الفيكسد اويل، هي السيدز هي اللي فيها الاكتيف كونستيتوينت. فباخد السيدز احطها في الحله اللي قلنا عليها من فوق دي، وابتدي تنزل تضغط كده زي بدايره كده حديد، تلف كده تضغط، ماشي، كأنك بتغطيها من فوق بالدايره الحديد دي، وتفضل تعمل ضغط كده وتنزل ايه، تنزل الزيت. دي طريقه العصر على البارد. لكن قلنا الاسينشال اويل مختلفه، ممكن يبقى البتلات هي اللي فيها الاكتيف كونستيتوينت، ممكن يبقى البارك، ممكن يبقى الليفز، الاوراق، الفلاورز، القشور، على حسب. طيب الريفراكتيف اندكس بتاعتها لو، لكن التانية الاسينشال قلنا هاي، لكن دي لو ريفراكتيف اندكس. في الفراغ هي inactive optically inactive، التانية active. تمام. طيب ده كده skin care او skin anatomy. تمام. السكين اناتومي هو جايب لي هنا طبقة الجلد، انا هنزوم كده ونشوفها مع بعض. طبقة الجلد، عارفين طبقة الجلد بتتكون من كام طبقة؟ طبقات الجلد كام طبقة، عارف يا احمد؟ عارف 7. تمام، مش 3 يعني؟ لا 7. طيب هو طبقات الجلد المفروض ان هما 3 اساسيين، بس هما فعلا 7 طبقات. 7 layers. انا عندي الابيديرمس بس فيها 5 layers، يعني الابيديرمس الطبقة الاولانية فيها 5 طبقات، بعد كده الديرمس، بعد كده الهايبوديرمس. تمام. ادي طبقة الابيديرمس اللي فوق الحلوة الصغنطوطة دي، بعد كده طبقة الديرمس دي كلها، بعد كده الهايبوديرمس دي اخر واحدة. طيب ايه هما طبقات الابيديرمس؟ طب ندخل كده نكبر شوية. ادي طبقات الابيديرمس. الابيديرمس فيها حاجة اسمها ستراتم كورنيوم، ستراتم ليوسيدم، ستراتم جرانيولوزوم، وستراتم سبينوزوم، بعدين الستراتم بيزل. يبقى انا في الابيديرمس بس عندي كورنيوم، ليوسيدم، جرانيولوزوم، سبينوزوم،
وبيزل. بعد كده ادخل على الديرمس، يبقى الابيديرمس، ابي يعني فوق او في الاول، يبقى الديرمس الابيديرمس دي اللي فوقيها الطبقه الاولانيه. الابيديرمس دي فيها ايه؟ فيها 5 ستراتا: كورنيا وليوسيدم وجرانيولوزوم وسبينوزوم وبيزل. ادي كده 5 طبقات. بعدين ندخل على الديرمس زي ما انتم شايفين كده المنظر ايه في القطاع قدامكم. طيب هنا اهو في القطاع اللي فوق اهو كاتب لي الاستراتم كورنيا، ماشي، بيقول عليها ايه؟ وادي استراتم كورنيوم، وعامل لي اهو البيجمنت لاير. بعدين بيقول لي استراتم جراميناتيفم. طيب دلوقتي يبقى انا عندي في الابيديرمس قلنا الكورنيوم هي في الاول اهو الاستراتم كورنيوم دي، تمام. بعد كده عندي البيزل دي لو اخدنا بالنا هنلاقيها متصل بيها كل حاجه، يعني ادي البني اهو، البيزل دي هنلاقي طالع منها اهو الميلانوسايت اللي هو الجولد ده او البني الفاتح ده او زي لون البيج كده، ميلانوسايت. وهنلاقي فيها الميركل سيل دي بتاعت السنسوري، بتاعت التاتشنج، بتاعت يعني يا دوبك اي كده لايت تاتشنج بسيط كده تحس بيه على طول. حتى بصوا تحتها الميركل سيل اللي هي الاحمر دي، تحتها ايه؟ تحتها اهو ادي اهو السنسوري نيورون، تمام. طيب وفيها طبعا خلايا لانجرهانز اللي هي الخلايا المناعية. تمام. عايزة اقولك ان البيزل دي والحاجات دي فيها برضو الدندريتك سيل، برضو نوع من انواع الخلايا المناعية بيقولوا عليه DCS. المهم يعني، وطبعا طبقة الكراتينوسايت هنلاقيها بقى ايه؟ الخلايا المناعية الكراتينوسايت في سبينوزوم او بيقولوا عليها سبينس، تمام. دول كلهم بيقولوا عليها جيرميناتيفم او جيرميناتيفم. استراتم جيرميناتيفم هي البيز اللي هي واخده السبينوسوم مع البيزل. المهم يعني احنا خلينا عارفينهم ان هما فيهم كورنيوم وليوسيديوم جرانيولوزوم هتلاقوا فيها جرانيولز كده، شايفين جرانيولز كده، تمام، محبحبه كده، وفيها النواه فيها نيوكليوس وفيها جرانيولز. بعد كده السبينوزوم والبيزل هما البيزل اصلا. طيب اليوسيديوم دي هنلاقيها موجودة مش في كله، يعني اليوسيديوم دي هنلاقيها موجودة في السولز والبالمز، في البالمز والسولز، يعني موجودة في الخلايا الثيكنر اكتر، اللي هي الخلايا السميكة اكتر، اللي هم ايه؟ اللي هو باطن الايد والرجل، هي دي اليوسيديوم، تمام. طبعا الكلام ده انت بتبقى عارف عشان لما تيجي تشتغل او ربنا يكرمك بس عايز تعمل براءة اختراع او مادة، تبقى عارف المادة دي بتوصل فين، في انهي لاير في الطبقة بتاعت الجلد، تمام. يبقى اليوسيدم دي بتبقى ايه؟ موجودة اكتر في الحاجات الثيكنر. خلاص يبقى قلنا هما استراتم كورنيوم، ليوسيديوم، جرانيولوزوم، سبينوسوم، بيزل. ادي كده طبقات الابيديرمس، بعد كده الديرمس والهايبوديرمس، تمام. وطبعا زي ما اتفقنا قلنا الطبقات بتاعتنا في الابيديرمس دي قلنا فيها خلايا السنسور التاتشنج لايت تاتشنج، تمام، تحس بيها على طول اللي هو ميركل، وفيها خلايا لانجرهانز المناعية، وفيها الكراتينوسايت، الكراتين طبعا. عشان كده لما بنيجي نعمل كيراتوليتيك، يعني لما بيبقى فيه مثلا احماض قوية بنستخدمها فتعمل كيراتوليتيك افكت، الكيراتوليتيك او الكيراتوزيس بيديني زي لايتنينج كده او وايتنينج خفيف. لما حاجة تعمل كيراتوليتيك افكت يعني بتديك ايه؟ تفتيح كده، اللي هو بيقولوا عليها التقشير. يعني هيقشر كل اللي فوق ده، كل الديد سيلز دي في الكورنيوم واليوسيديوم، وهيوصل لحد
الايه السبينوزوم اللي قلنا عليها البيز بتاعت الابيديرمس. السبينوسوم او البيزل هي البيز بتاعت الابيديرمس، لو وصل للكيراتينوسايت عمل لها كيراتوليتيك افكت او كيراتوزس هيوصل لهنا. تمام. عشان كده طبعا بيبقى وصل للحاجات اللي جنب اللي ليها علاقة بالسنسوري نيورون وهكذا، فساعات التقشير والحاجات دي اتعملت بطريقة يعني فيها aggressive قوي او vigorous كده قوي، بيبقى مش حاجة كويسة. بيقول لي هو الابيديرمس ده superficial peeling، هي القشرة اللي من بره كده. تمام. بقدر اعمل لها كيميكال بيلينج، بقدر اعمل طبعا تقشير للقشرة دي زي ما قلنا نوصل لحد البيز بتاعها. ماشي. زي ايه؟ الاحماض القوية، احماض الفواكه up to 2%. بقدر اعمل كيميكال بيلينج للسوبرفيشال، الطبقة اللي بره دي السوبرفيشال لاير اللي هي الابيديرمس، بقدر اعمل لها تقشير تمام كيميائي بحاجة زي احماض الفواكه لحد 2%، احطها بنسبة 2% يعني. الميكانيكال بيلينج ده بيشتغل على ايه بقى؟ بيشتغل على الديد فلكسز، بتبقى زي جرانيولز كده طبيعية زي السيليكا، ونعمل فرك كده. تمام. بتشتغل على ايه؟ على الابيديرمس من بره، زي ما قلنا نشتغل على الابيديرمس لحد ما نوصل للبيز لاير بتاعت الابيديرمس اللي هما السبينوزوم والبيزل. تمام. الستروتم بيزل contains melanocytes اللي هو determine الكالر بتاع السكين. يبقى انا الميلانوسايتس موجودة فين؟ في الستروتم بيزل، موجودة في البيز لاير بتاعت الابيديرمس. عشان كده لو عايزة اعمل حاجة تفتيح بوصل ليها، يعني مع ان انا عملت كيراتوزس او كيراتوليتيك معناه انا وصلت للبيز، خلاص انا داخلة على البيز، والبيز ده فيه الميلانين، فانا لو خبطت في الميلانين بدأت العب في لون البشرة. تمام. طيب او هنا برضو دي صورة يعني واخدة اكتر شوية للحاجات اللي هي الكيراتينوسايت واللانجرهانز والميركل والميلانوسايت والميركل سيل والسنسوري نيورون اللي جاية من الديرمس بقى تحت. طيب طبقة الديرمس الحلوة دي بقى فيها ايه؟ الديرمس فيها كل حاجة تتخيلها، فيها كل الجلانس. تمام. سواء سبيشيز جلاند ماشي، وفيها البابيلا هير، فيها كل الجلانس عامة، فيها الغدد وفيها الهير فوليكل وفيها كل ما نتخيله. ده الديرمس. احنا هنبدأ ناخد الديرمس. طيب يبقى الديرمس فيها ايه؟ فيها سيبم جلاند وفيها سويت جلاند. يبقى الديرمس دي فيها سويت جلاند وفيها سيبم جلاند. تمام. السويت جلاندز دي هما دول المهمين بالنسبه لي، عشان هما دول اللي هشتغل بيهم ايه برودكتس. انا يهمني اعرف في الديرمس ايه؟ ان فيها سيبم جلاند وفيها سويت جلاند. ايه السيبم جلاند؟ السيبم اللي هو حسب افراز الدهون، زايده ولا عاديه ولا قليله، بناء عليه انا بحدد نوع البشره، هي اويلي سكين ولا دراي سكين ولا كامبانيد سكين ولا نورمال سكين. تمام. هي بشرة دهنية ولا عادية ولا مختلطة ولا جافة. لو افراز الدهون في السيبم جلاندز اللي موجودة في طبقة الديرمس لو الافراز بتاعها عالي قوي هتبقى اويلي سكين. طب لو افرازها طبيعي في الحد الطبيعي عادي، واحدة غدة بتطلع دهون بنسب بالمعدل اللي ربنا خلقه لنا طبيعي، بالمعدل الطبيعي، يبقى دي نورمال سكين. طب لو هي ما بتطلعش اصلا دهون، ما بتفرش دهون فعملت لي دراينس، دي دراي سكين. طب لو هي بتطلع لي دهون بمعدل طبيعي ولكن في منطقة التي شيب بتطلع لي دهون اكتر،
اللي هي المناخير، الخدين، الراس. تمام. وفي ناس بتاخد الراس والمناخير بس، في ناس مناخير والخدين والراس، بيقولوا عليها التي شيب. لو هي بتطلع لي دهون في التي شيب لكن الباقي مثلا ما فيش دهون زايدة، مش في ناس نلاقي الحبوب في وشها كلها وفي ناس نلاقي الحبوب بس عند الخدين او مناخير بس وحتة الراس دي، يبقى ده بشرة مختلطة. مختلطة يعني هي عندها زيادة في السيبم جلاند في منطقة معينة وفي الباقي لا. طيب يبقى أنا عندي بشرة مختلطة ودهنية وجافة وعادية. طب ايه البشرة الحساسة دي؟ ده نوع يعني فيها السيبم كتير ولا قليل ولا ايه حكايتها؟ البشرة السنسيتيف سكين ده ايه؟ هو ده السيبم جلاند بقى فيها هاي اكسكريشن مثلا ولا لو ولا نورمال ولا ايه؟ ولا في مناطق ومناطق؟ لا، sensitive skin دي it's a condition، دي حالة مش type of skin، مش نوع من انواع البشرة. يعني ممكن تبقى normal وsensitive عادي، ممكن تبقى oily وsensitive، ممكن تبقى dry وsensitive، ممكن تبقى competent وsensitive. هي حالة، هي حالة بشرة حساسة. في بشرات حساس بتحسس من مواد كتيرة، بتحسس من الصابون، بتحسس من مواد معينة. دي it's a condition، دي حالة معينة. يعني ممكن مش نوع بشرة، دي حالة للبشرة. ممكن تبقى بشرة sensitive skin وأويلي عادي، ممكن تبقى بشرة دراي وسنسيتيف. تمام. فعلى حسب هي بتتحسس من ايه. يبقى السنسيتيف سكين دي it's a condition. طيب ده بالنسبة للسيبم جلاند. طب السويت جلاند، السويت جلاند في منها نوعين، نوع اكراين ونوع ابوكراين. ايه الفرق ما بينهم؟ قبل سن البلوغ هو عبارة عن مية وملح ملهاش ريحة، هو مية وملح ملهاش ريحة، دي الاكراين. عشان كده المفروض الناس او الاطفال قبل سن البلوغ العرق بتاعهم ملهوش ريحة، هو مية وملح. لو في ريحة لقيتها موجودة فدي بتبقى حاجة محطوطة عليه يعني، لكن هو نفسه جسمه لو سبته كده وعرق لوحده بس مش عليه حاجة، يعني مثلا مش عليه هدوم فيها ريحة او فيها بكتيريا، لا هو جسمه عادي سايبه كده ولاحظت عرق هتلاقيه مية بملح فما فيهوش ريحة. لكن الابوكراين، الابوكراين ده بعد سن البلوغ وبتبقى مية وملح ودهون. الدهون دي بتتغذى بقى عليها البكتيريا وتعمل باي برودكتس ليها ريحة وحشة. تمام. يبقى لما يبقى مية وملح ودهون كمان ده بيساعد ان الباي برودكتس اللي بتطلع بتبقى ريحتها صعب. عشان كده نلاقي ريحة العرق بتاعت الناس الكبيرة غير الصغيرين لانها مية وملح بس. حتى ريحة العرق لو اتغذى عليه بكتيريا مش بتبقى زي ما يبقى فيه دهون بتتغذى عليها البكتيريا. تمام. ده السويت جلاند والسيبم جلاند وهو ده المهم. يبقى انا اللي يهمني في الديرم في الابيديرمز الكراتينوسايتس او الكيراتوليتيك او ان انا بعمل تقشير زي ما قلنا باحماض الفواكه مثلا لحد 2%، بعمل تقشير بطريقه معينه فبفتح او كده، او هي فيها طبقه الميلانين فده مهم بالنسبه لي. الميلانين والكراتين في الابيديرمز ده مهم عشان ده بشتغل عليه في البرودكتس بتاعتي. طيب في الديرمس، في الديرمس انا مهم بالنسبه لي السويت جلاند والسيبم جلاند. السيبم جلاند عشان افراز الدهون ونوع البشره وابتدي اقلله واتحكم فيه ازاي. تمام. السويت جلاند عشان اعمل الانتي بريسبيرنت والدي اودرنس، ده المهم بالنسبه لي في الديرمس. تمام. طيب بيقول لي هنا الانتي بريسبيرنس دي هي فازو كونستريكتور بلوك بورز اوف سويت so bacterial not found humidity. هو بيعمل ايه الانتي بريسبيرنت ده؟ هو انتي بريسبيرنت مش بيزيل ريحه، لا هو مضاد تعرق. طب ازاي بيبقى بيمنع التعرق خالص، يمنع اصلا افراز العرق، بيمنع افراز العرق ازاي؟ بان هو بيعمل بلوك لفتحات العرق بيقفلها، فبالتالي البكتيريا مش هتلاقي اي رطوبة، مفيش humidity، مفيش رطوبة تعيش فيها، مفيش بيئة بالنسبة لها environment كويسة فمش هتعرف تنمو، فبالتالي مفيش ريحة هتطلع. تمام. لان هو بيمنع افراز العرق اصلا، مفيش اساسا كائن
عرق طلع. طب الدي اودرنس هي هيلثي اكتر، لان الدي اودرنس هي بتطلع العرق عادي، وده كويس، مش المفروض ان أنا امنع العرق واسد المسام، بس هي بتطلع العرق بس من غير ريحه، تشيل الريحه. دي اودر، دي يعني ديليت، جاي من ديليت كده، تمسح، تشيل، ريموف. دي واودر يعني ريحه، دي اودر يعني تشيل، تزيح الريحه. طيب ازاي؟ هي بتتداخل في البي اتش. احنا الجلد بتاعنا ليه بي اتش معينه يعيش فيها، او ليه بي اتش قصدي معينه بنستخدمها. النورمال بي اتش بتاعت السكن، او انا لما اجي استخدم منتجات للعنايه بالبشره هقيس ببي اتش بيبر، بورقه زي شبه الفلتر بيبر كده، ورقه بيبر كده، بي اتش بيبر، احطها في البرودكت واقيس بيها تطلع لي ايه درجه البي اتش. شويه سلايتلي اسيدك، بتبقى من 4.5 ل5.5. سلايتلي اسيدك، مش اسيدك قوي، مش 1 و2، لا هي سلايتلي اسيدك، اسيدك شويه، من 4.5 ل5.5. ده الرينج اللي بتحرك فيه. يعني لو معايا بي اتش ميتر او بي اتش بيبر هقيس بيها الجهاز ده، او الورقه هقيس بيها، تبقى البي اتش بتاعتها من 4.5 ل5.5، مش اكتر من 5.5 ومش اقل من 4.5. تمام، الا في حالات معينه، ويعني في الغالب لا. تمام. هو بقى بيعمل ايه الديودرنت؟ هو بيلعب في البي اتش. فلما يلعب في البي اتش البكتيريا ما تقدرش تعيش، هي متعوده على البي اتش بتاعت السكين عادي. لما انت تلعب فيها ما يقدرش بقى ايه، كانت لايف، ما تقدرش، كانت ليف، ما تقدرش تعيش. يبقى الديودرنت هي، معلش الانقطاع ده بس الشبكة. يبقى الديودرنت هي بتتداخل في البي اتش، فلما بتعمل alteration للبي اتش بتخلي البكتيريا مش قادرة تعيش. بنعمل التركيبات بتاعة الديودرنس دي، بنخليها مور اسيدك، نخلي البي اتش مور اسيدك اكتر. هي بتقدر تعيش في slightly اسيدك، لا احنا بنخلي الاسيدتي اكتر، وده بيخلي البكتيريا متقدرش تعيش في المور اسيديتي دي. بس كمان هو بيعمل لي مور وايتنينج، يعني انا لما بعمل حاجه زي كده بتعمل لي مور وايتنينج، لان بتعمل لي كيراتوليتيك افكت. هي بتديني سلايتلي كيراتوليتيك افكت لما اعمل ما احنا قلنا لما باجي اعمل اصلا تقشير بستخدم احماض قويه، احماض يعني حمض، يعني اسيديتي. فانا لما بستخدم حاجه اسيديتي قلنا بنعمل تقشير، بنعمل كيراتوليتيك افكت، سلايتلي كيراتوليتيك افكت. فلما بعمل كراتوليتيك افكت يعني انا قربت اوصل في الطبقة الاخيرة في الابيديرمس اللي فيها لزقة او خبطة في الميلانوسايتس اهو. ادي طبقات الكيراتين اهي، زي ما انتوا شايفينها دي اهي، دي طبقات الكيراتين اهي، خبطة في الجولد دي او البيج اهي. ادي الميلانين، بصوا كده شايفين دي اهي تحتها ميلانين في كل حتة، ميلانين اهو جوه، ده الميلانوسايتس اهو. تمام. فلما اعمل كيراتوليتيك فانا لعبت في الميلانين، فتحت. تمام. فالديودرنت يعني انا كده اقدر اعمل برودكت يبقى يزيل لي ريحة العرق، مش يزيل العرق، يزيل لي ريحة العرق، وفي نفس الوقت يبقى تفتيح. تمام. بس ليه طب ما اعملش البرودكت مور الكلاين؟ ليه؟ اولا لان احنا زي ما قلنا البكتيريا لو عملناها مور اسيدك، احنا اصلا في الاول خلينا نقول حاجه، احنا السكان نفسه من 4.5 ل5.5 دي يعني ايه؟ يعني سلايتلي اسيدك، يعني اصلا السكان اسيدك بس سلايتلي. تمام. هو مش في الالكلاين، هو في الاسيدك. فهو السكان بتاعي اصلا سلايتلي اسيدك. فانا لما اجي اعمل منتج اعمله مور اسيدك ولا مور الكلاين؟ لا، اعمله مور اسيدك، عشان خاطر انا لو عملت مور الكلاين انا كده غيرت البي اتش بتاعت الجلد اصلا، انا غيرتها خالص، مش غيرت البي اتش بس عشان بكتيريا، لا ده انا غيرت البكتيريا للانسان، غيرت له البي اتش خالص. هو سلايتلي اسيدك، انا اعملها الكلاين، فساعتها هيعمل لي انفلاميشن واريتيشن وراش، فده مش صح. فانا لما اجي اعمل مور اسيدك
هو slightly acidic، بيتحرك في رينج معين من الاسيديتي. انا هزود الاسيديتي شويه بحيث اخلي البكتيريا ما تعيش فيها، وفي نفس الوقت ابقى ما غيرتش طبيعه السكن. يبقى ليه ما اعملش not more alkaline؟ عشان prevent inflammation. تمام. لان طبعا هيحصل inflammation كريزلت اوف ريفيرس نورمال بي اتش، عشان يعاكس. ما انت كده بتخضني، بتعمل لي اسيديتي انا مش متعود عليها، وهتقتل النورمال فلورا. تمام. يعني انت برضو في نورمال فلورا، في حاجه، في فلورا مفيده على بكتيريا مفيده على الجلد. انت كده بتقتلي البكتيريا الطبيعيه دي لو عملت الكلاين. انا مش مهمتي ان انا اقتل كل الفلورا، سواء نورمال او باثوجينيك. لا، انا اللي مهم بالنسبه لي ان اقتل الباثوجينيك بس، اللي هو البكتيريا الضاره بس، اللي بتطلع لي التوكسين بتاعتها، هي دي اللي انا مهم اقتلها. فدي تتقتل بالمور اسيديتي. لكن لما اعمل الكلاين، انت هتقتل الباثوجينيك فلورا والنورمال فلورا. لان النورمال فلورا دي اصلا بتحميك من الباثوجينيك بكتيريا المفروض، واي باثوجينستي، يعني اي باثوجينيك فينج هي بتحميك منه. ماشي تمام. بيقول لي هنا الديرمس دي بتتكون من فيبروبلاست which responsible for connective tissue inside dermis layer like collagen and elastin. بيقول لي برضو الديرمس دي فيها فيبروبلاست. ايه الفيبروبلاست دي؟ دي خلايا كده مسؤولة عن الأنسجة الضامة اللي في الديرمس. ايه الخلايا المسؤولة عن الأنسجة الضامة اللي في الديرمس؟ الكولاجين والإلاستين. بيقول لي الأنسجة الضامة دي لو حصل لها مشكلة مع ظهور، مع تقدم السن، بيحصل لها ضمور كده أو بتختفي، فبيديني علامات التقدم والتجاعيد والشيخوخة وكده. فأنا لازم أهتم بالأنسجة الضامة دي من البداية. من البداية يعني ما تجيش تقول لأ أنا ابتدي أهتم بأن أنا كولاجين بقى والحاجات دي ابتدي أهتم بيها وانا عندي 30 و40 سنة. لا، انت المفروض من بداية العشرينات، من بداية العشرينات تستخدم حاجات فيها كولاجين، وتهتم بالالاستيستي بتاعت جلدك. عارفين الالاستيستي؟ ان ما يبقاش فيه فاين لاينز، ما يبقاش فيه كده علامات تقدم وعلامات كده خطوط رفيعة والكلام ده من بداية العشرينات. يعني من سن 25 و23 و24 سنة، او من حتى من اوائل العشرينات. مش لما يبقى عندك 30 و40 سنة تبدأ تفكر او تشوف انا طلع فاين لاينز، لا استنى، لا، لان بعد كده اصلا بيبقى الموضوع صعب. هو الايجنج ده ايه اصلا؟ هو ده بداية الهدم. هو بيزيد من منتصف العشرينات. وانت صغير بيبقى في مرحلة احنا عندنا الانابوليزم والكاتابوليزم. الميتابوليزم عامة هي عبارة عن اتنين، في هدم وفي بناء. الانابوليزم بيبقى زايد وانت صغير، من بداية العشرينات بيزيد معاك الكاتابوليزم او الحرق او الهدم من منتصف العشرينات. عشان فبيقولك الدراسات اثبتت ان احنا لازم ناخد منتجات المضادة للشيخوخة والتجاعيد دي من سن 24 وطالع، يعني من اوائل العشرين زي ما قلنا. طيب ادي اهو الديرمس برضو نبص عليها تاني. ادي السبيشيز جلاند اهي، تمام. وادي السويت جلاند اهي، ادي السويت جلاند، وادي السبيشيز جلاند اهي عند الشعرايه. وادي السبيشيز اللي هي قلنا السيبم. السيبم حسب افراز الدهون. انا احب ان يبقى في دهون مناسبة ناحية الشعراية. الشعراية تطلع لطيفة وجميلة وكده، بس مبقاش الدهون دي زيادة وتعملي حبوب.
ادي السويت جلاند بتاعت الغدة العرقية. تمام. طيب بص هنا كلمة هير شافس اللي هو الشعراية في الآخر، الشعراية اللي بتنزل، لكن الهير سكالب بيبقى عند الجلد، عند الفروة، ده السكالب، بداية طلوع الشعراية، عشان نيجي نستخدم منتجات الشعر بنشتغل على هنا. لكن الهير شافس اللي هو بتسيب اهو سنتي وتبدأ تحط كان السيرم او كده، يقولك حط السيرم بعد سنتي من الشعر. طيب ماشي، يبقى كده بنتكلم ان الديرمس فيها فيبروبلاستس، والفيبروبلاستس دي هي لايرز زي الكولاجين وزي الالاستين، مسؤولة على الكونكتيف تيشو، أنسجة ضامة بحيث ان ما يحصليش علامات تقدم في السن. طيب هنا بيقول لي في مقارنة ما بين الكولاجين والهيالورونيك اسيد. احنا جايبين هنا في مقارنة ما بين كولاجين والهيالورونيك اسيد. ايه الفرق بينهم؟ ايه الفرق ما بين الكولاجين والهيالورونيك اللي الناس بتشربه دلوقتي؟ ايه الفرق؟ الكولاجين عنده هاي موليكولار ويت. لما باجي استخدم الكولاجين بقى والهيالورونيك اللي موجود في السوق، فالبرودكتس بتاعتي انا عايزه اعمل تركيبه اعملها بالكولاجين اكتر ولا بالهيالورونيك اكتر، مين احسن وليه؟ هنفهم دلوقتي. الكولاجين هاي موليكولار ويت، هو الموليكولار ويت الحجم الجزيئي بتاعه عالي، هو اكتر من 1000 دالتون، فمش هيقدر يخترق الديرمس، can't penetrate dermis، ولكن عنده affinity عالية للمية، هيدوب بسرعة في المية، وعنده high affinity to water، ولكن مش هيقدر can't penetrate dermis. هي طبعا الأنسجة الكونكتيف تيشو دي والمسؤولة عن اللي هو الفاين لاينز وكده، وان هي ما يحصلش جفاف برضو. تمام، يعني هي مسؤولة عن ترطيب البشرة، عشان كانوا بيستخدموا في المرطبات. طيب بيقول لي هنا لان مع تقدم السن بيفقد الترطيب، بيبقى فيه هدم كتير وفقد ميه كتير كمان. طيب هو بيقول لي ان هي حجمها الجزيئي كبير الكولاجين دي بس هي عندها افينيتي للميه. طيب لو احنا هنقلل، طب ما ايه مشكله حجمها هاي موليكولار ويت، طب ما انا اجيب الحجم الجزيئي ده واكسره، ما اكسرها ايه يعني حجمها كبير، طب ما انا فتتها. لا، لان انا لو كسرتها مش هيبقى كولاجين، هيتحول لهيدرولايزد امينو اسيدز وهيدرولايزد بيبتايدز، تحول لامينو اسيد وبيبتايدز، بقى حاجه تانية، ما بقاش كولاجين، بقى عباره عن بيبتيدات وامينو اسيد. فخلاص ما انا كده فقدت الكولاجين، فانا ما ينفعش ان انا اكسره دي. ما كانش حد غلب، كانوا جابوا الكولاجين وراحوا كسروا الحجم الجزيئي بتاعه. لا، لما هتكسره هيبقى هيتحلل يتحول لامينو اسيد وبيبتايد، فما بقاش كولاجين، بقى اي حاجه تانية. فانا كده مش هعرف اهتم، ما بقاش فيه، مش هيعملي افكت على الكونكتيف تيشو. تمام. طيب الهيالورونيك بقى الموليكولار ويت بتاعه اقل من الكولاجين، احنا قلنا ده اكتر من 1000 دالتون، لا ده 500 دالتون، وفي اقل بكتير كمان. يعني انت لما تيجي تشتري، لما هنقول اسماء الموردين ونشتري منين وكده، هتلاقي في حاجه اسمها هيالورونيك لو موليكولار ويت، وفي سوبر لو موليكولار ويت، في اكسترا سوبر لو موليكولار ويت. يعني هتلاقوا ان الحجم الجزيئي اصلا موردين بيلعبوا في الحته دي، ان هو بيديك حجم جزيئي صغير خالص من الهيالورونيك تشتريه. طبعا كل ما كان الحجم الجزيئي اصغر كل ما كان البنتريشن اعلى، الاختراق لطبقات الجلد اكتر. ده مش بس كده، ده الافينيتي بتاعته للميه 6 اضعاف الكولاجين. يعني لو الكولاجين عنده افينيتي للميه، فالهيالورونيك عنده 6 اضعاف الافينيتي دي للميه. يعني كيلو من الهيالورونيك اسيد
هيقدر يمتص 6 لتر مية. يعني لو كيلو من الكولاجين هيمتص كيلو من المية، فكيلو من الهيالورونيك هيمتص 6 كيلو من المية. يبقى عرفنا الفرق ما بين الكولاجين والهيالورونيك. اولا الهيالورونيك 500 دالتون، التاني اكتر من 1000 دالتون. ده لو موليكولر ويت، وفي منه في السوق هاي لو موليكولر ويت وسوبر هاي لو واكسترا سوبر هاي لو. والافينيتي بتاعت الهيالورونيك 6 اضعاف الافينيتي بتاعت الكولاجين تو ووتر. عشان كده الهيالورونيك اغلى من الكولاجين. المنتجات اللي فيها هيالورونيك اغلى بكتير من المنتجات اللي فيها الكولاجين. طيب خلاص خلصنا الديرمس. احنا الديرمس كده كنا كل اللي عايزينه منها السيبم جلاند والسويت جلاند وايه هي الفيبروبلاستس. عشان السيبم جلاند استخدمها في منتجات الغسولات وازاي افراز الدهون والكلام ده. السويت جلاند بتهمني في موضوع الانتي بريسبيرنت والديودرنس، حاجات مزيلات التعرق. الفيبروبلاستس عشان استخدم منتجات الانتي ايجينج. تمام. وقلنا في الابيديرمس اللي كان مهم بالنسبه لي الحاجات اللي بتعمل كيراتوليتيك افكت. تمام. او تلعب في الميلانين عامه. طيب هندخل هنا الهايبوديرمس. الهايبوديرمس بالنسبه لي انا مش مهمه قوي، بس هي سبكيوتينيوس فاشيا. دي طبقة الدهون وبتختلف من شخص لآخر على حسب سمك الدهون في جسم كل شخص. دي الطبقة المسؤولة عن الدهون بتاعتك يعني. تمام. اللي هو انت بقى السبكيوتينيوس دي اللي هو انت جلدك بقى تخين ولا رفيع، ودي حسب بقى الجلد مليان دهون. ودي على حسب سمك الدهون في جسم كل شخص. دي حاجة احنا ملناش دعوة بيها، تبقى اكتر في النيوتريشن. تمام. طيب اهي دي اللي هي الهايبوديرمس او بيقولوا عليها الفاشيا. هي دي سمك الدهون هنا قد ايه. طبعا ده مختلف من شخص لتاني دهون الجسم. طيب هنا هنقول انواع السكن. انا عندي هنا انواع سكن، في اويلي وفي كومبينيشن وفي دراي وفي نورمال. تمام. نورمال ما فيهاش اي حاجه. دراي زي ما احنا شايفين وشها كله جاف. الكومباينيشن احنا شايفين عاملين حرف التي شيب، هو اللي بيبقى فيه دهون، افراز دهون. انما الاويلي كلها افراز دهون. طيب هو هنا بيشرح النورمال دي بشرتنا كلنا واحنا اطفال. يا اما بنفضل زي ما احنا نورمال سكين، يا اما بنتحول للانواع الاخرى. يبقى كل بشرة الاطفال نورمال، يبقى البيبي سكين او النورمال سكين. عشان كده البيبي سكين بنقول عليها نورمال، النورمال سكين قصدي بنقول عليها بيبي سكين. طيب لو بشرة جافة بتبقى دايما بشرة مشدودة، لو ما ترطبتش في الجو البارد ممكن تقشر، فلازم احط مرطبات. يعني مع السقعة تلاقي تقشر. مش انت تحس كده ان انت في الشتاء حصل لك جفاف وقشرة وبتاع؟ فالدراي سكين دي بتبقى بشرة مشدودة ويبان عليها علامات التجاعيد اكتر والانتي ايجينج. عشان كده لما نيجي نستخدم منتجات الانتي ايجينج بتبقى حلوة قوي قوي ومناسبة كمان للبشرة دراي. بتبقى كويسة جدا للدراي والنورمال طبعا، وبتبقى افكتيف قوي فيها لان هي اصلا بشره محتاجه ترطيب. والانتي ايجينج دي زي ما قلنا الكولاجين والهيالورونيك حاجات افينيتي للووتر، فهي بتلعب في الترطيب. طب البشره الاويلي هي افرازها للدهون زياده وفيها لمعه واكتر عرضه للحبوب، سواء في الوجه او الكتف. تلاقي فيه حبوب في الظهر، بيقولوا عليها حبوب الظهر، حبوب كده في الكتف او في ظهرك كده. دي بتبقى في الغالب بشرة فيها المسام واسعة والدهون فيها زيادة قوي. حتى بالليل لما يناموا يصحوا الصبح يلاقي البشرة كده مزيتة بتلمع كده من الزيوت اللي فيها. تمام. طيب وطبعا عرضة للحبوب. الميكسد دي اللي هي التي زون او التي شيب دي بيطلع لها حبوب اقل شوية عشان بيطلع في ناحية التي شيب.
طب انا ازاي اعمل اختبار واعرف بشرتي نوعها ايه، او نقول للعميل يعرف بشرته نوعها ايه؟ هنجيب منديل عادي جدا، ماشي، هتغسل وشك عادي خالص وتروح تنام من غير ما تحط اي مرطبات ولا تحط اي حاجه. تغسل وشك عشان يتغسل تمام، ميبقاش عليه اي دهون ولا اي ميك اب ولا اي حاجه خالص. هنغسل وشنا ونروح ننام ونحطش اي حاجه على وشنا. هننام من 6 ل 8 ساعات، تمام. بعدين نصحى من النوم نحط المنديل على وشنا، مفيش اي حاجه ظهرت على المنديل يبقى جافه. لقينا في دهون كتيره طلعت في المنديل تبقى دهنيه. لقينا دهون في اماكن معينة واماكن تانية لا تبقى مختلطة. طيب هنا بيكلمني على السنسيتيف سكين زي ما قلت لكم. it's a condition not type. هو مش نوع بشرة، هو حالة. sensitive skin دي ممكن تبقى dry skin وممكن تبقى normal skin وممكن sensitive oily skin. طيب حساسية البشرة بتتوقف ان مناعتك او جسمك بيتحسس لحاجة معينة. يعني مثلا في ناس بتحسس لنوع برفيوم معين، في ناس بتحسس لمادة معينة، نوع زيت معين. فممكن تكون البشرة عادي افراز دهونها كتير لكن عندها حساسية. ممكن تبقى بشرة جافة وعندها حساسية، ممكن بشرة عادية خالص وعندها حساسية، ملهاش علاقة. يبقى حساسية البشرة او السنسيتيفيتي ملهاش not related بالاويلي سكريشن، ملهاش علاقة بافراز الدهون. طيب هنا بيقول لي الاتشي dry patches. هنا بيوريني امثله للجلد لو في روزيسي، تمام. لو في هنا بريك اوتس، اهو جايب لي هنا مثلا قطع البريك اوتس، جايب لي حاجه للدراي باتشز. بص الخلايا تحسها بتتشقق، ودي شكل الاتشي. بص الفرق ما بين الروزيسي والاتشي. طيب حاجه كده ليها علاقه بالايه، بالنيوتريشن. في حاجه اسمها كادهيرنز ده. ناخد بريك، عايزين تاخدوا بريك؟ هي دي اخر حته، ماشي معلش، هي اول محاضره بس تقيله عشان معلومات جديده. طيب الكادهيرنز دي، احنا قلنا الكيراتين ده هو البروتين بتاع الجلد. طيب المهم بقى الكيراتين ده، خلاص الكيراتين ده هو بروتين الجلد، يبقى الكيراتين اللي في الجلد ده البروتين بتاعها. طيب المهم بقى الكيراتين ده عامل زي قوالب الطوب اللي بنبنيه كده في العمارة. في حاجة اسمها الكادهيرنج دي عاملة زي الأسمنت. في لما نحط طوبة على طوبة ونروح نثبتهم جنب بعض بالأسمنت، بنخلي الطوب كده يلزق في بعض ويمسك، تمام. اهو ده نفس النظام. الكيراتين بنثبته مع بعضه، ده بروتين الجلد، بنثبته مع بعضه بالكادهيرنز. الكادهيرنز ده بتكون من كالسيوم. فلو انت عندك نقص في الكالسيوم يبقى عندك نقص في الروابط اللي بتربط الكيراتين، يبقى عندك مشكلة في الكادهيرنز. الكادهيرنز ده الروابط اللي بتربط الكيراتين وده بروتين الجلد، فساعتها مش هتبقى ضمة، خيوط الكيراتين مش تبقى ضمة، مش تبقى ماسكة مع بعض، مش مربوطة مع بعض. المسافات البينية بينها كبيرة زايدة، في مسافات بينية ومش ماسكين في بعض، مفيش ترابط، فهيزيد فقد المية. ما انت سايب لي مسافات بينية كبيرة، ففقد المية يبقى اكتر، فيعمل لي جفاف اكتر. فمهما اخدت مرطبات فمش هتعوض كمية الفقد دي، يبقى ساعتها لازم ناخد كالسيوم سابلمنتس. يبقى انا المفروض لو حد بشرته مثلا كانت دهنية فجأة بقت جافة، او بشرته بقت جافة زيادة عن اللزوم، ومهما يحط مرطبات غالية وبالشيء الفلاني مفيش فايدة، ما بتترطبش، ساعتها يروح يعمل تحليل كالسيوم
او ياخد كالسيوم سبلمنت من بره. تمام. على فكرة هو الكالسيوم مهم للبشرة وللشعر، يعني في مالتي فيتامينز احنا مهم ان احنا ناخدها زي الزنك، الحديد طبعا. نشرب مية كتير من 30 ل 40 ملي لكل كيلو جرام، يعني كل كيلو جرام من جسمنا نشرب قصاده من 30 ل 40 ملي مية يوميا. يعني مثلا لو وزنك 50 كيلو في 40، يعني 2 لتر مية بحد أقصى، ولتر ونص من 30 في 50 كيلو 1500، يعني لتر ونص مية في اليوم، ده أقل حاجة. ماشي. المية الترطيب ده مهم قوي، الحديد مهم قوي، البروتين. ماشي. برضو 1 جرام لكل كيلو او من 8 من 10 حاجة كده. الزنك، السيلينيوم، الفيتامين سي، فيتامين اي، دي كلها انتي اوكسيدنتس مهمة برضو. الكالسيوم مهم جدا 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 للشعر وللجسم. الاوميجا 3 الدهون الصحيه دي، في حاجه اسمها اسينشال اويل، اسينشال اسيد، يعني دهون ما بيصنعهاش الجسم، لازم انت تاخدها من بره، بتاخدها من بره. وطبعا الافضل انك تاخدها اوميجا 3 دي مهمه جدا انك تاخدها كسبلمنتس. فانت ممكن تاخد مثلا حاجه مالتي فيتامين زي سنترم، ليميتلس، فيتا ماكس حتى المصري، وتاخد معاه اوميجا 3. البيوتين مهم قوي للشعر، وهكذا. فاحنا هنا لما تلاقي نفسك بتستخدم ترطيب، ومهما حصل دي حته بقى للكاستمر بتاعك يقولك انا بستخدم ترطيبات مرطبات كتيره قوي مفيش فايده برضو، ساعتها اطلب ان هو يعمل كالسيوم، تحليل كالسيوم، تحليل الكترولايت، يعمل تحليل للكالسيوم. تمام. ويشوف نسبة الكالسيوم، لان ممكن تبقى قليلة، فبالتالي زي ما قلنا هتفهم بقى تربط الكرياتين قليلة، ده محتاج بقى ياخد كالسيوم سبلمنت، ياخد اي كالسيوم من بره، اي برشام كالسيوم من بره، اي كبسولة كالسيوم من بره. ادي القطاع اهو، هنا بيشرحوا ادي خيوط الكادهيرين اهي، الفا كاتينين وبيتا كاتينين. الالفا اللي هي الخضرة دي او الزرقاء، والبيتا كاتينين ده اللي هو البينك ده. ماشي. وادي خيوط الكادهيرنج هو بيمسكهم اهو ببعض، بيقولك اكتين فيلامنتس، intermediate filaments اهو، ديزموجلين وديزموكولين، ديزموكولين اهي، وديزموجلين بيربطهم ببعض، وديزموبلاكين. طيب الكادهيرين فين؟ اهو الديزموسوم اهو بيربطهم ببعض، هو اللي بيكون الكلام ده، ففي الاخر يطلع كيراتينوسايتس. تمام. انتوا عارفين اصلا الديزموسوم ده ايه؟ الديزموسوم ده هو اللي بيعمل الادهيشن ده، اللي هو الالتصاق بتاع سيل بسيل ادهيشن، يعني عشان نعمل سيل ترابط ما بين سيل وسيل، بيبقى هو ده الديزموسوم. ده حاجة مسؤولة ان هي ترابط الخلايا في الابيثيليال وفي التيشو التانية، يعني بتعمل ترابط للخلايا. فترابط خلايا الكيراتين زي ما قلنا اساسه مين؟ اساسه الكادهيرنس. فدي نقطة مهمة قوي برضو، ان يبقى عندي كالسيوم في الحاجة اللي بستخدمها. طيب حاجة تانية بيقولي ايه، الدهون، حد بيعمل رجيم قاسي ومنع كل اكل الدهون، طب ما هو ده غلط، لان الجلد اصلا محتاج لدهون. تمام. طيب في نوعين من الدهون، انا عايزه النوع، يعني في دهون صحيه وفي دهون مش صحيه، انا محتاجه الدهون الصحيه.
تمام. انا محتاجه الدهون الصحيه. الدهون الصحيه زي مين؟ زي قلنا اوميجا 3. عشان كده باخد اوميجا 3 من بره، هتزود لي نضاره الجلد، لان لو ما فيش الدهون دي هتعملي كرمشه للجلد، لان اصلا هو بيتكون من فسفوليبيد وكيراتين، وقلنا الحاجات دي كارهه للماء. يعني كيراتين الجسم ده او الشعر، حتى لما تيجي ناخد الشعر هنلاقي ان الكيراتين ده هو ماده كارهه للماء. عشان كده احنا حلو قوي بنستخدم حاجات لايبوفيليك او هيدروفوبيك ليكويد. لما قلنا الزيوت الاساسيه بنستخدم في العلاج. ليه هيدروفوبيك ليكويد؟ ليه استخدمنا الهيدروفوبيك؟ لان الحاجات دي كارهه للماء، وتكوين طبقات الجلد ماشي حاجات كارهه للماء، هو فسفوليبيد وحاجات، والكيراتين ده بروتين وماده كارهه للماء. فلما انت الطبقه الدهنيه دي عامه بتمنع تبخر الميه، فتقوم انت تمنع. يعني انت المفروض عندك طبقة اللي هو الفوسفوليبيد او الطبقات الدهنية اللي في الجلد دي، هدفها بتحافظ لك على المية وعلى الهيوميديتي جوه جلدك، فتخلي فيه ترطيب، فتمنع فقد المية ده. تقوم انت بقى تمنع الدهون خالص في حياتك، فتقللها وما تاخدش دهون صحية من بره، وتعمل رجيم قاسي، فبالتالي الدهون دي ما تعرفش تكون الطبقات بتاعت الجلد اذا كان طبقات الجلد من دهون اصلا، فتقوم تفقد رطوبة اكتر وتخلي البشرة عرضة للجفاف. لا، فعشان كده لازم ناخد دهون صحية، وعشان كده لازم اخد الهيستوري بتاع البيشنت. اما يجيلي عميل اي كلاينت يكلمني ما يقوليش المشكلة وانا عندي مثلا جفاف، انا مهما استخدم مرطبات مفيش فايدة وخلاص. لا، اسأله الكلام ده من امتى؟ طب انت نظام غذائك ايه؟ طب انت عندك نقص في الكالسيوم؟ هل عملت تحليل كالسيوم من قريب؟ طب انت كنت ماشي على دايت وبطلته، او كنت ماشي على رجيم قاسي مثلا؟ طب ايه الرجيم؟ ايه نوع الدايت اللي انت كنت بتستخدمه؟ شوف، ممكن يكون نوع من انواع الدايت بيمنع الدهون فيه خالص. طب ما دي هتأثر على البشرة وعلى كل حاجة. الدهون دي اساسا اذا كان بقول سيبم جلاند، انا عايزه تبقى ليها افراز بالمعدل الطبيعي، دي بتطلع لك الشعرايه وتخليها لك مستقيمه وجميله كده، تطلع لك الشافتس حلوه. تقوم انت تمنع لي دهون تبوظ لي الدنيا خالص؟ لا طبعا. ما تبقاش زياده، بس ما تمنعهاش خالص. وخاصه الدهون الصحيه، يعني بتمنع كمان دهون وما بتاخدش اي سبلمنتس دهون صحيه، فدي مشكله. انا بقى عايزه تاسك منكم او الواجب. هنعرف الريفراكتيف اندكس دي ايه، ويعني ايه اوبتيكالي اكتف، ويعني ايه اوبتيكالي ان اكتف. وده ريسيرش، انا عايزاكم تقولوا لي ايه التست اللي جواه اللي قدامكم ده، تبحثوا لي بقى عليه. ايه المنظر ده؟ الصورة دي ايه؟ ايه التست ده؟ التست ده ايه؟ ايه التست ده؟ هو بيعمل ايه هنا؟ وات از ذا تيست؟ ايه التست ده؟ انا عايزه اعرف ايه التست ده. تمام، والمرة الجاية هنتكلم فيه بإذن الله. شكرا، ويا رب تكون المحاضرة خفيفة عليكم. وأي سؤال طبعا أنا معاكم في أي وقت وفي أي ساعة وفي أي حاجة في الدنيا. لو عايزين أشرحها مرة واتنين وعشرة عادي، مفيش أي مشكلة. أي سؤال معاكم، أي حاجة، احنا مع بعض. انت واخد الكورس ده عشان تطلع تعمل ليك برودكت وبراند، وتبقى حد مشهور وحد كويس، وطبعا يبقى انكم كويس ليك. مش هتعرف تعمل كل ده غير بالعلم وبالثقافة وبالقراية وبالبحث. اي كلمة انا اقولها انت ابحث ورايا ودور وشوف. اقرا ريسيرش بيبرز، اقرا عن الاروما ثيرابي، شوف فيديوهات عن الاروما ثيرابي، استوحى الافكار وكل طريقة التركيبات وغيره من الناس اللي بدأت أروما ثيرابي والناس اللي شغالة أروما ثيرابي. وبإذن الله تحققوا نجاح كبير وكل واحد يوصل لحلمه، وده مش بعيد عن ربنا خالص. بس زي ما قلنا، علمك هو الأساس، علمك هو الأساس، معرفتك هي الأساس، إنك تبقى عارف تفاصيل العلم، ده اهم من اي حاجه. في ناس تقولك لا مش مهم ناخد كده وخلاص. لا، انا مش داخل اخد كورس عشان اخد تركيبات، اشتري تركيبات بمعنى اصح. لا، ده مش صح.
انت تفهم بيز، تفهم قاعدة، وانت تلعب براحتك في التركيبات. لكن انت مش تدخل كورس عشان تشتري تركيبات، اقولك شوية فورميوليشن، حط 50 ملي على 40 ملي وخلاص خلاص، لا. انت تدخل تفهم انت بتعمل ايه، يعني ايه بلند، يعني ايه اروما ثيرابي، وتحب الموضوع. الاروما ثيرابي دي عايزه اقول لكم بيستخدموها في الريلاكسيشن، الناس اللي بتعمل مديتيشن، في زيوت ليها ريلاكسيشن افكت، وانتي ستريس، وانتي ديبريشن، فبيستخدموها. يعني طبعا هي عشان اودر بتتحط بطريقه معينه، تفوح كده الروايح، تعمل لك حاله من الريلاكسيشن. بيستخدموها في الشموع، علم الشموع، الناس اللي بتعمل الكاندلز والكلام ده بيستخدموها تحفة، لان ليها بجد، هو علم سبحان الله جميل وكبير، مش حاجة بسيطة ومش حاجة سهلة. شكرا، ولو في اي سؤال انا معاكم، بالتوفيق يا رب. سلام عليكم.